أنا الأسير محرر محمود فايز علي أبو الكاس من سكان الشجاعية. تم اعتقالي من مستشفى الشفاء، تمام، وابعادي إلى السجون الإسرائيلية. والله الآلام والأوجاع التي مررنا بها صعبة جدا، ولكن معية الله عز وجل ولطفه بنا قدرنا وصبرنا على هذه الآلام، والحمد لله تكللت بالإفراج وانتهى إلى حرب، وهذا شرف عظيم. والله الشعور صراحة لا يوصف. والله يا جماعة الخير اتكلوا على الله دائما، وخلي معيتكم بالله عز وجل، دائما حافظوا على طاعة الله، وربنا مش هيضيعنا بإذن الله.